مرحبا بكم عبر Le10.ma. نحن دائما في عين المكان بمدينة سان بيدرو، احد الشوارع الرئيسية لسان بيدرو. خرجنا هنا من اجل اخذ ارتسامات الجماهير الايفواريه. صراحة الجماهير الايفواريه كلها كانت مع الفريق الوطني بالامس اللي حقق نتيجة بثلاثيه نظيفة ضد تنزانيا، وكل الشعب الايفواري هنا صراحة يعني فرحون بهذه النتيجة ويقولون يتمنون ان يكون المغرب بطل لهذه النسخة من الكان. اذا سنكون كذلك مع بعض الارتسامات للجمهور الايفواري المتواجد هنا، ونحن هنا نحس كاننا في المغرب، فبلد la Côte d'Ivoire لا يعني يعتبرون اخوه لهم. تحياتي لكم عبر Le10.ma. Espérons que la Côte d'Ivoire gagne. Inch'Allah, nous sommes des frères et espérons qu'on aura un bon CAN à la Côte d'Ivoire. Inch'Allah, Inch'Allah, la finale c'est Côte d'Ivoire Maroc. Inch'Allah, merci beaucoup. سير، سير، سير. السلام عليكم، معكم عمر كمال من مدينة جديدة. جينا في الرحلة، جينا عبر الطائرة مع شركة Air Sénégal. درنا l'escale في داكار، وقع لنا retard ديال 9 السوايع، كان عندنا l'escale 4 السوايع و5 السوايع ديال ال retard هي 9. تكرفسنا شوية ولكن الحمد لله. Après هبطنا في سان بيدرو، جينا يا ربي هبطنا في ابيجون، après جينا لسان بيدرو. الحمد لله الاجواء زوينة، الشعب الايفواري رحب بينا والاجواء مسالمه، بلاد الامن والامان، الحمد لله، اللهم لك الحمد ولك الشكر. وكنبغيو نوجهوا واحد الرسالة للعابه ديالنا باللي حنا معاهم ومآمنين بهم وعازمين ان شاء الله باش نجيبوا الكاس ونديوه معنا المغرب ونفرحوا كاملين، علاش لا، ونتمناو خير وان شاء الله la coupe مغربية، ديما مغرب.